نقول لكم السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنىكم كاملين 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 تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. هنا اختي بديت لكم بالقزبر ديالي وها عاد بدا كينوض، والطبيعة غزاله والاجواء فنية تبارك الله ما شاء الله. ايوا هانتوما كما كتشوفوا الدويره ديالي بريريكه ديالي. انا غادي نطيب اختي اللويبيه. هانتوما هاد الباكات الزرات اللي فيها نديرها معاها ماشي مشكل. قطاني قطاني كلشي قطاني. اللوبيا ديالي اختي كتزرع وانا كنرد الماء يتغلى مزيان. هانتوما باش حيت انا تعطلت شوية نصبت عليها دابا في الكوكوط بلاتي عاد ردت تسلق. ما فزكتش البارح نسيتها. وصافي من بعد ما طابت تسلقات لي اللوبيا واحد نص سلقه، صفيتها وزدتها الماء. وهنايا غادي ندير البصيله باش طيب معاها باش ما تجيش كما كتعرفوا البصله كتشد شوية الطياب. دابا راني غنقطع الربيع، نقلب عليها والله ما لقيتها باش نحكمها طيشه. ايوا ديال الهشوار ديالنا حنايا، الهشوار ديال الفقراء هي هادي. دابا غنطحن فيها مطيشه، خليكم معايا. راني كنبقى نطحن بحال هكا، ضروري خصك تشدي اليد وعاد كنلقاش اللي يصورني. هاد الطبايع اللي كيبانوا لكم كحل راه ماشي الطبلة فيها الطبايع، راه الطبلة عندي كحلة ملي كيتدفق فوق منها الماء كيلصق على الطبلة وكتبان هكايا كحلة. فهمتوا ياكم؟ فهمتوا. ما عنديش الثومه، راكم عارفين البادية ما كتسالك شي حاجة ما عندكش منين تجيبيها، خصك تمشي للمدينة تمشي تسوقي. نهار اللي كتسوقي. هنايا اللوبيا ديالي ها هي كما كتشوفوا. ودابا غادي ندير المطيشه ديالي والربيع ديالي وغنزيد العطيريه وغنزيد عليها. المهم تاع الفرن ديالي عاد غسلته. راني هاد النهار ما شاركتش معكم فرن وغسلته، ما شاركتش معكم التخمال، ما شاركتش معكم بزاف د الحوايج. قلت بلا ما نبقى نشارك معكم كل نهار غادي يجيهم الملل في الفيديو. شاركت معكم غير الغدا، ما شاركتش معكم الماء. انا راني غسلتهم هما كيستقطروا. دابا باقي لي غير نشارك معكم التسياق هاد البلاصة وغنخرج نشطف في الزنقة. المهم بقاو معايا تشوفوا الفيديو ديالي كيفاش غادي يدوز. ما تمشيو فين، ندير العطريه ديالي. اخوتي جالسة كنشطب ماليه ما بيا كتهوى لي رجلي. حنا كلشي كنشاركوه معاكم. شوفوا اخوتي واش طردق لي شي بركان هنايا ولا شنو؟ هاد انا ما فهمتش كلها حفاري والله ما فهمت مالها. كتصدمي هكا كتهبط. هانتوما كما كتشاهدوا هي تصدمي. هو ما عرف شنو كاين هنايا. ما عرف شنو كاين هنا، شي حفره كبيرة. استغفرت الله يا ربي تعفو على الجميع، يا ربي يا ربي تعفو على الجميع. دخلت الماء عندي حطيتهم تما، الكوت ديالي كطيب، وقلت نشطب هاد المويه وهاد الشيء بلا ما نشارك مع خوتي المشاهدين. كما كتعرفوا دائما كنشاركوا معكم نفس هاد النهار. اصلا ما عنديش الحماس ديال التصوير وحق الله، كيعجبني نصور شي حاجة جديدة شي حاجة مغايرة باش الواحد كيعجبو فيديوهات. يعني وليت كنصور معكم غير نفس الروتين. بغينا حتى حنا ان شاء الله اختي نديرو التجهيزات ديال رمضان. وكنشوف فيديوهات ديال الناس كنقول يا ريت انا كان عندي مناش نمشي للسويقه ونشري مطيشه ونشري جلبان ونشري داكشي ديال اللي كيدير في الفريغو وندير مع خوتي التجهيزات ديال رمضان. ولكن ما كاينش الجهد جهد لا جهد الله، ما علينا. وقيلا راه غيرحمنا ربي بالشتيوه، يا ربي ترحمنا بالشتيوه يا ربي. راه باللي الجو مغيم ها نتوما ديال الشتا، يا ربي ترحمنا وتنعمنا يا ربي. واخا كتكون القطرة ماشي مشكل، الاهم هو ان ربي يرحمنا وهذا الربيع مسكين ما يبقاش محروق كيف ما هكا. كما كتشاهدوا كان غزال، شوفوا كي ولا تحرق مسكين، تحرق كامل. هانتوما لاحظتوا راه كاين الريح بزاف. هانتوما دابا راني كنت باغا نشطب هاد الساحة. من شفت الريح قلت وما لقيتش اللي يصورني، والله ما كاين شي واحد. مع القضية كاين الريح كلشي لداخل في دارو، ما لقيت شي واحد يصورني. شطبات الصحة ولات قدامي حالتها نتوما كما كتشاهدوا، شوفي كي ولات، ولكن ما لقيتش اللي يصورني. بغيت ناخذ ديك السيبوره ولكن ما عنديش دابا، تيسهل الله. الا كانت ديك السبوره كتحطيها قدامك وكتبقاي تشطبي ولا كتبقاي تخملي ماشي مشكل. دابا انا ما لقيتش اللي يصورني كنشطب، هانتوما بغيت نشطب هاد الساحة قدامي ساعة ما لقيتش اللي يصورني، ماشي مشكل. ما كملتش الفيديو حتى الغدا ونكملوه. يا خوتي انا خلعني هاد البركة اللي طرطق لي في الدار. هذا هو البركة اللي طرطق لي في الدار مؤخرا. يا سلام يا سلام. ما علينا، غنولي نغطى حتى يجي عادل نهار السبت ان شاء الله يتخلص ويجيب لنا السيمه والرمله ويسد هاد الحفاري هنايا ويدير لهاد البليصه هادي حتى هي السيمه، ولهاد البليصه ويدير لهاد البليصه حتى هي السيمه كما كتشاهدوا. المهم يقادو هاد شوية هاد الدنيا، راها ماشي غنقول لكم كنت كتنفس غنحلها ولا نعاودها. المهم خليكم معايا. لا لا لا، فيقت بنتي فيقت بنتي فيقت بنتي. دابا هاد البلاصة هادي الا كانوا غادي البنات من هنا كنخاف باش تحشى لهم رجليهم في هاد البلاصة، غندير فوق منها شي حاجة تحط لهم يستر رجلهم هنا باش يتوحل لهم ولا شي حاجة. خصني نرد البال نديرهم عليها شي بوطه ولا شي حاجة تيسهل الله ونسدوه. بزاف د الحوايج باقي خصني نريقلهم بحال دابا هاد البلاصة هادي كما كتشاهدوا كيجيو لها البنات هنايا وكيهزوا هاد الحجيرات هادو، واخا كنعيا نشطب كيوليو يطيحوا من هنا، كيطيحوهم الفار والحشرات. نزيد هذيك راه كنا دايرين فيها prise، نزيد هادي راه فيها الضو حتى هي خطر، دايرين لها غير هادي اللي شفتو. المهم بزاف د الحوايج خطر، الله يحفظ ويلطف ويحفظ لي بنياتي. ونصاوب هاد الماكينة راه عمرات بالحوايج كما كتشاهدوا، وباقي عادل ما صوبهاش، كيتسنى حتى يتخلص يشري لهاديك البياسه غادي يصوبها. المهم نتوما الدار اختكم خديجة مسكينه التلفازه شاده روبو. اللهم لك الحمد والشكر. خصني نجيرها، خصها تحرش وتجير الحرش ماشي دابا حتى ما نبقاش نطلب لها الحليب و les couches، قضية ترخف عليا شوية عاد نحرشها ان شاء الله باذن الله ونقادها شوية، الا كاين فيها ما يتقاد ونشري ميانات. المهم هادشي اللي كاين. اختي نميها تسخن باش ندير عاوتاني بريريت اتاي كيف العادة. وهذه هي اللوبيا ديالي راني ردها كتلبى، وسمحوا لي على التصوير بيد وحده. ها نتوما اللوبيا ديالي دابا غير كتلبى تتلبى، بنياتي راهم ناعسين، خليها تلبى وندير شي براد اتاي يكون مشحر منعنع.